دونك الاسم ديالي زكريا، ولد مدينة بليملات، 23 سنة. الوغ حاليا طالب بالمدرسة الوطنية للتجارة والتسيير بمدينة سطات، لونستيتيو دو سطات. تحية لهم من هذا المنبر. الوغ انا بديت هاد لو دومين هادي صافي مانتنو واحد 7 بديت وانا صغير. دونك اول مرة غادي نشوف واحد ليبنوتيزور فرونسي اللي غنشوفو في اون فيديو سور يوتيوب. اي غادي يجذبني واحد لا فيديو، فهمتي، غنحس بشي حاجه اللي غادي تجذبني ليها، كما كنقولوا الانسان كيتصنت الموسيقى ولا كتعجبو واحد الحاجه اكزاكت. دونك انا ارتحيت لواحد لا فيديو وقلت هادشي مادام انه كيدا دونك راه اليكزيست فريمون. دونك بدا عندي داك الشك، بدا عندي بزاف ديال الحوايج، مي شويه بشويه تقدرت كنتعرف على هذا الدومين هذا. دونك الاسم اللي معروف بينا حاليا سي زاكتوري. دونك هذا الاسم جا من الاسم ديالي اللي هو زكريا كما سبقت وقلت لك، وجا من واحد لو نون اون انجلي سي دو ميستري. دو ميستري شي حاجه اللي هي غامضه، اللي عامره بالاسرار، عامره بزاف ديال الحوايج. هذا الشيء هو اللي كيريبريزونتي لنا هذا لو دومين ديال ليبنوز. لو دومين ديال ليبنوز سي واحد لو دومين اللي عامر بزاف بلي سوكري، بالاسرار، بالغموض. دونك من هنا جات السميه ديال زاكتوري. دونك زكريا اتوري جات من ميستري. الوغ التنويم المغناطيسي كنقدروا نعرفوه بواحد الحاله كما كنقدروا نقولوا ان نيطا موديفي دو كونسيونس، اللي كينتقل فيه الانسان من مرحله الوعي الى مرحله اللاوعي. كيولي الانسان في واحد الحاله كما كنقولوا ما بين الحلم والواقع. في هذه الحاله كنقدروا نعيشوا بزاف ديال لي زيكسبيريونس معاه، اللي كنكتشفوا بهم لا بويسونس ديال لو سوبكونسيون ديالنا، او من كنقولوا بالعربي هو العقل الباطن ديالنا. تما كنقدروا نكتشفوا بزاف ديال القدرات اللي مخبيه لداخل ديالنا بهاد لي زيكسبيريونس هادو. كيفاش تعلمت ليه؟ صراحه خدا لي بزاف ديال الوقت. كما قلت لك راه بديت انا ليبنوز هذه 7 سنين باش تعرفت عليه، وكما كتعرف هذا دومين باقي ما كاينش عندنا في المغرب. دونك باش بديتو انا ما كان حتى حد كاين في المغرب انه كيدير هذا الدومين هذا. دونك لقيت صعوبه كبيره بزاف باش اني نتعلم هذا الدومين. دونك شريت دي كورس اونلاين، دخلت دي جروب في فيسبوك، دي جروب واتساب، شريت دي ليفر سور انترنت. كان عندي شويه الزهر. جات في واحد الوقيته فين كنت محتاج شي ناس، وتلاقيت دو غران زيبنوتيزور. واحد تلاقيته هادي 4 سنين، هو اللي كان عطاني لو ديبي ديال اللي كان لونساني مزيان، اللي عطاني كيلكو سوكري اللي غادي نقدر نزيد نتعطل فيهم باش نقدر نعرفهم، اللي كانوا كيخليوني نولي نعس بنادم بواحد الطريقه اسرع و بلوز افيكاس. اذا سالي شويه الوقت وتلاقيت جوست ديرنييرمون بان غران ليبنوتيزور اللي جو سوي فان ديالو صراحه. جا ديرنييرمون المغرب، وكان تا هو استقبلني مزيان، كان عندي الحظ انني تلاقيته، وعطاني تا هو بزاف ديال لي سوكري اللي عاونوني بزاف. دونك كل نهار كنديفلوبيو هذا الدومين شويه بشويه، حنا غادي ان شاء الله. شوف، التنويم المغناطيسي كله ايجابيات. نقدر نقول لك السلبيات كتتعلق بالمنوم المغناطيسي، ماشي بالتنويم المغناطيسي كظاهره او كعلم. دونك كيتعلق بالمنوم المغناطيسي. سي بور سا كنقولوا ان اللي بغى يجرب ليبنوز خصو يجربو في دون ان تياتر، في قدام بزاف ديال البوبليك، ولا في خاص تعرف ان ليبنوز قبل ما يتستعمل في ليبنوز سبيكتاكل كما كان اللي كندير انا، كيتستعمل في المجال ديال الطب. دونك قبل هذا الشيء هو كيتستعمل في المجال ديال الطب، كيداويو به، كيتستعملوه في لانستيزي، كيحيدوا به بزاف ديال لي سوفونير باغ اكزومبل، لي زاديكسيون، لو ستريس، بزاف ديال الحوايج. دونك قبل هذا الشيء كيتستعمل في لو طب. وي ابار سا نقدر نقول لك ان 15 مينوت سوز هيبنوز، 5 دقائق تحت التاثير ديال التنويم المغناطيسي، كتعاود لك 3 السوايع ديال النعاس. وماشي اي نعاس، كنقولوا النعاس العميق، داك لو سومي بروفون اللي كنقولوا كيغيب فيه الانسان بالعربي. دونك في هذه الحاله كما قلت لك 15 دقيقه كتعاود لك 3 السوايع ديال النعاس. دونك الانسان ملي كيدوز معايا واحد لا سيونس ديال ليبنوز في السور سين اللي فيها واحد اون اور، ولا راه كينوض بواحد اونفون، بواحد الانرجي بوزيتيف جديده، واحد الحيويه، بحال دار اون ميزاجور لو كور ديالو. الفرق ما بين التنويم المغناطيسي والسماوي كما قلت لك، كما سبق لي وقلت لك، ان التنويم المغناطيسي قبل ما يتستعمل في الكوتي دو ديفيرتيسمون كما كندير انا في الكوتي ديال لي سبيكتاكل ولي شو، فهو كيتستعمل في الكوتي ثيرابوتيك، في الميدان ديال العلاج. فكنقدروا نعالجوا به بزاف ديال الحوايج. راه ولاو كيديروا به دي زوبيراسيون سوز هيبنوز، ما كيحتاجوش لانستيزي ولا شي حاجه بحال هكا. دونك هنا كنشوفوا ان ليبنوز عنده كو دي زافونتاج، ما عندوش لي زانكونفينيون. الوغ كو السماوي راه حنا عارفين هادشي كيدخل فيه السحر، كيدخل فيه الشعوذه، الجن، كل ما كيتعلق بهادشي. دونك هادشي بعيد كل بعد على التنويم المغناطيسي. فالتنويم المغناطيسي فهو علم، غير حنا كنحاولوا نقدموا الناس عن طريق واحد الفن، واحد القالب فني، باش كنقدروا بحال كنذوقوهم شويه من ليبنوز، باش نهيئهم يفهموا شنو هو ليبنوز، ويمشيو يبداو يتعالجوا به ويشوفوا في الميدان الطبي. نصيحتي للناس اللي بغاو يتعلموا الميدان ديال التنويم المغناطيسي،
فمالوغوزمون في المغرب باقي ما عندناش لي زيبنوتيزور بزاف في المغرب. ملي كنقول لي زيبنوتيزور كنهضر على لي زيبنوتيزور بروفيسيونيل، دونك الا جينا نشوفو ما كاينش بزاف. دونك هذا الميدان باقي ما كاينش الناس بعدا اللي كيديروا هذا لو دومين اللي كيخدموا الناس، باقي ديجا ما عندناش لي سبيكتاكل ديال ليبنوز. يلاه بدينا كنحاولوا كنديروا بزاف ديال لي زيفور باش نقدموهم للناس، باش الناس يلقاو دي فورماسيون. دونك كنطلب من الناس انهم فين ما كان شي سبيكتاكل يجيو بعدا يتعرفوا على هذا الدومين، لحقاش الدومين باقي ما بينش بزاف عندنا في المغرب. دونك يتعرفوا عليه، يجربوا، يشوفوا، يجربوا هما، يجربوا مع صحابهم. من بعد ان شاء الله نقدروا نديروا دي فورماسيون في هادشي ان شاء الله الا بغى الله. كلمه اخيره، كنبغي نشكر المجله ديال بيل بريس على الانفيتاسيون ديالها، كنبغي نشكرها وكنحيي كاع الجمهور ديالها، وكنقول لكم تسناوني وتابونوا عندي في لاباج فيسبوك ولا باج انستغرام سو لو نون دو زاكتوري، سي زد ا سي كا تي او ار اي. كنلوحوا بزاف ديال الجديد ديالنا ومعلومات بزاف على التنويم المغناطيسي. فاش كيكون عندنا ان سبيكتاكل ولا ان شو فكنديروا لي لا بروموسيون. دونك الا كنتو قراب جو مرحبا بكم. دونك كيما قلنا لا كونسونطراسيون كتبقى. دونك راه كيما قلت لك الانسان ان فوا كيدخل في ديك ليطا هيبنوتيك فكيسهل اننا ندخلوه في ديك ليطا في اون دوزيام فوا في اون فراكسيون دو سكوند. داكور. دونك الا طلبت منك بحال قبيله ثاني تجمع يجيك ما بديتهم فاسيلمون. تري بيان. كسي اليس كرسي، سد عينيك، نفسي مزيان، ثاني يديك، نفس مزيان. طونسيون افيك لو 1. ترجع تدخل في ديك ليطا اللي كنتي فيها قبيله افيك لو 2 افيك لو 3. نحس بروفونديمون تري بروفونديمون كتزيد تدخلي في هاد الحاله دو بلوز اون بلوس اي دو ميوز اون ميو. لو كور ديالك كيزيد يدخل في هاد الحاله كثر وكثر. تري بيان. كل ما كتسمعي الصوت ديالك كيخليك تزيد تدخلي في هاد الحاله دو فوا بلوس. تري بيان. اي لا ريسبيراسيون ديالك كتخليك تزيد تدخلي في هاد الحاله كثر وكثر. تري بيان. اتونسيون. كتسمعي الصوت ديالي. تري بيان. الوغ او كونت دو 3 غنحسب من هنا 3 غادي يكون بالنسبه لك امبوسيبل انك تفكري لو نون ديال لا بريس اللي انت خدامه فيها. اتونسيون. لو نون ديال لا بريس اللي انت خدامه فيها كاين في هاد البلاصه هادي. او كونت دو 3 غادي نحيدو، غادي يكون بالنسبه لك امبوسيبل انك تفكريه. كل ما غتحاولي تفكري تحسي بيه كيبعد عليك اكثر واكثر. غتقدري تدوي عادي، تعرفي سميتك، تعرفي كلشي، مي امبوسيبل انك تعرفي لو نون ديال لا بريس اللي انت خدامه فيها. Attention, avec le 1 كيبدا كنحيدو شويه بشويه. avec le 2 كيبدا كيطير. avec le 3 كتحلي عينيك كما كتشوفوا عندي هنا السميه. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو سميتك؟ سناء. تري بيان. نقدروا نعرفوا السميه ديال الصحافه اللي انت خدامه فيها؟ ما قدرتيش تفكري السميه ديالها؟ attention شوفي هنا تقدر ترجعي فاسيلمون كون 1 2 3. شنو سميت الصحافه اللي كنتي خدامه فيها؟ موقع بالبريس. تري بيان. مي شوفي هنا الكلام مره اخرى. هاكم 1 2 3. شنو سميت الصحافه اللي انت خدامه فيها؟ امبوسيبل انك تفكرها. اتونسيون الا سديتي عينيك سميتك حتى هي غنحيدها من هاد البلاصه هادي. غتكون فاسيل بان تحيد اكثر من الصحافه. 1 2 3. السميت ديالك كتحيد. حل عينيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو السميت ديالك؟ سميتي شنو الكنيه ديالك؟ كنيتي بونو. بيان. والسميه؟ سميتي سميت الصحافه اللي تخدم فيها؟ امبوسيبل. سميتك نورمالمون شحال عندك من عام؟ عندي 32 عام. 32 عام وانت كتسمعي في سميت كتعيط لك وكابره معاك من الصغر وما قدرتيش تعاودي تفكرها دابا. اتونسون غنرجعو لو نون ديال لا بريس. رجعوا لو نون ديال لا بريس والسميه ديالك او كونت 3 1 2 3. كلشي كيرجع نورمال. شنو سميت؟ سميتي سناء. سميت لا بريس خدامه فيها؟ موقع بالبريس. تري بيان. دونك كما شفتوا معايا هنا اليوم فسناء قدرت تنسى السميه ديالها في رمجة عين. دونك السميه ديالها كبرات مع واحد 32 عام هادي. دونك كنشكرك بزاف على سناء. نشكرك على الانفيتاسيون مره اخرى ان شاء الله في موعد اخر. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بالبريس وتبارطاجيو مع صحابكم.